السلام عليكم. إوا بسم الله الزور كربي سواد يغي الزور يا ربي دايسي مالا غراس يساوات سلة ذاك نيني تمنتا إلا علم الوهاب إلا وينو كرار ولايني وين طلب فنتتيلي النور إما علم الوهاب ريا كالوسيات راه تزلط تزونت يختريت الخير إما هالمال نما الدنيا ماني غلاق يغوري بنية للجامع ولا يطروه ولا كان دي السلاح الجيقنا اللي غير مودرس الدنيا اللي خرطو كين سرايي ونت تنا تقابلت ديك وكاني صحان الدنيا ترير كازن ترى ما كان اللي خرط راه ردود لك طرت انت زليت احينو سكلت كي قلوي اللي سالانين دين الكراس نضربي وكان نكي سالا في غاوسي وين الدنيا نطولي خرط وراك يعديلو مدو يغوري اللي العوين غي كانت القبر يغورت اللي تزليت والله هرد نتلعب اشكون لا فلان الدوني اللي خلط ربي يسي لنا سفر ورسال جنتي غيدور ياخص تزليت يسي عاولو دواب المدر زليان إيكانا هو في الدين وكالوري السين يساسين ديال حساب يصرف ماني وين الجنتور اللي سيقيولو لا تزليت ولي بلاغ يدير دمولا نيان وريد زرانا سيد دالي انا السن يموت اسيد دال داينا ديسكر في الحياة نس ربي يالك عبادن سكراتاس الخير ربي السطرة تاسم الزيت وراسنت نغار والسلام.